من اسهل واسرع الوصفات اللي كنحضرهم lunch box المدرسة اولا كنرافق بهم الاطباق ديالي. صراحة هاد الوصفة هذه كتجي رائعة ولذيذه، وهي اللي دايرة ضجه حاليا في مواقع التواصل ونالت الاعجاب ديال بزاف ديال الناس. كيف ما كتشوفوا عندي حبه البطاطا، حبه ديال البصله، وصدر ديال الدجاج مع واحد جوج فصوصه ديال الثومه. كنضيف عليهم واحد شوية الربيع وكنديرهم في ال hachoir. كذلك غادي نضيف عليهم هنايا واحد الحبة ديال البيض اللي بيضة كاملة كيف ما كتشوفوا، ومن بعد غادي نضيف عليهم هنايا شوية الفلفل الاسود مع شوية ديال البابريكا، تقريبا واحد نص معلقه ديال التحميره، مع شوية ديال الملح على حسب الذوق، واحد المعلقة كبيرة ديال الدقيق فقط. هادو هما المكونات اللي عندي، وغادي نطحنوا هذا الخليط مزيان مزيان بال hachoir اولا بالطحانه الكهربائية حتى كتولي عندي بهذا القوام هذا اللي هو موضح في الفيديو، يعني كتطحن لينا مزيان مزيان. في هذه المرحلة كناخذ واحد المقلاة اللي كتكون غير لاصقه وكنديروا فيها واحد شوية ديال الزيت، كنخليو داك الزيت حتى كتسخن. من بعد كناخذ داك الخليط بسيطة ديال واحد المعلقة وكنبداو كنديروا واحد المعلقة بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، وكنضغطوا ليها غير واحد شوية. يعني هذه الوصفة هذه صراحة الله ساهله واقتصادية، وكتعطينا واحد الكمية اللي هي لا باس بها، وكتنفع بزاف بزاف وكان الوليدات وكتعجبهم بزاف هذه الوصفة. صافي من بعد ما كنشوفوهم غير بداو كيشدوا في راسهم كنحركوهم ونقلبوهم للجهة الثانية من بعد ما كيتحمروا، ونخليهم كيتحمروا حتى من الجهة الثانية. كنضغطوا عليهم غير باش كيتساوى لهم الوجه ديالهم. صافي كيف ما كتشوفوا معايا حقا هذه الوصفة هذه كتجي رائعة رائعة، ضروري خصكم تجربوها. وإلا كنتو وصلتوا حتى لهنا فما تنساوش خصكم واحد ال like و partage الفيديو، كذلك ما تنساوش تخليو الراي ديالكم في التعليق، وما تنساوش كذلك تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم هذا الفيديو هذا. صافي من بعد ما كنقلبهم للجهة الثانية كنخليهم حتى هما كيتحمروا بهذا الشكل هذا، مباشرة كنحيدوهم وكنوضعوهم في واحد الصحن اللي يكون مفرش من احسن بورق ديال الطبخ باش هكا ما يشربنا يستقطرنا مزيان. واخا ما كيجوش شاربين الزيت، لان كما شفتوا داك المعلقة اللي درت في الاول فراني قليت بها الكمية ديالي كاملة. ومن بعد ما كنكملوا هذه الكمية هذه كنرجعوا كنديروا الكمية الثانية بنفس الطريقة، وحنا غاديين حتى كنكملوا الكمية ديالنا كاملة. صافي هنايا من بعد ما غنكمل الكمية ديالي كاملة بنفس الطريقة، هنا كتكون الوصفة ديالي وجدات وكتجي حقا رائعة تستحق التجربة. شوفوا معايا ما شاء الله اللون ديالها كيفاش كيجي محمر ومذهب وزوينه بزاف بزاف. ترافقوا بها الاطباق ديالكم بحال القطاني اولا ال lunch box ديال الوليدات كينفعوا بزاف، وحتى les sandwichs. كنتمنى حقا نجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. غير ما تنساوش خصكم واحد ال like و partage، وخليونا الراي ديالكم في التعليق، واشتركوا في القناة الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالي. وبسلام عليكم، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.